السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم جميعا في قناة كل يوم منحة. معكم منال بوجنير، واليوم في فيديو جديد. فيديو اليوم عبارة عن منحة للدراسة بجامعة خليفة بدولة الإمارات. هذه الجامعة تعتبر من أفضل الجامعات في الوطن العربي وبآسيا وبدول العالم أيضا، ولكن المميز أن جامعة خليفة تعطي فرصة لكل الطلاب من مختلف أنحاء العالم بمختلف الأعمار فرصة للدراسة بالمجان بأحد تخصصات داخل جامعة خليفة. إذا مهتم أن تدرس بهذه الجامعة الممتازة جدا وتحصل على شهادة بكالوريوس أو ماجستير أو دكتوراه من جامعة خليفة، فشاهد معي فيديو اليوم للنهاية. أهلا وسهلا بكم من جديد. فيديو اليوم عن منحة جامعة خليفة، وهي جامعة بدولة الإمارات، وكما ذكرت هي من أفضل الجامعات بالعالم. وبالأرقام فهي ترتيبها من بين 28 أفضل جامعة بآسيا و230 أفضل جامعة بدول العالم. فبالتالي نتحدث عن جامعة مرموقة جدا تعتمد في نظام تدريسها على النظام الأمريكي. جامعة خليفة تعطي مميزات كثيرة جدا ومنح كثيرة جدا بغض النظر عن الجنسية أو الدين أو العمر. يعني مهما كان عمرك يمكنك الاستفادة من مقعد لدراسة بكالوريوس أو ماجستير أو دكتوراه. لكن أيضا مقابل هذه المميزات يوجد هناك بعض من الشروط. كما تعودنا دائما أننا نسلط الضوء على الشروط وبعد ذلك ننتقل للمميزات. اصغي لي جيدا في نقطة الشروط. إذا مناسبة لك فشاهد معي الفيديو للنهاية حتى تتعرف على المميزات والوثائق المطلوبة وأيضا طريقة التقديم بشكل صحيح. بالنسبة لمرحلة البكالوريوس لدينا الشرط المعدل. يجب أن يكون في الثانوية العامة المعدل هو 80% على الأقل، ما يعادل 16 من 20 بالنسبة لطلاب المغرب والجزائر، لأنه لدينا المعدل من 20، فبالتالي 16 من 20 أو 80%. زائد نحتاج لشهادة لغة إنجليزية واللي هي الآيلتس يكون بمعدل 6 على الأقل، أو التويفل، وهناك شهادات أخرى يمكن أيضا توفيرها لكن شهادة اللغة تعتبر إلزامية. بالإضافة يوجد انترفيو ويجب أن نجتاز هذا الانترفيو بشكل صحيح. الانترفيو أكيد ليس الآن، الانترفيو يأتي في المرحلة فيما بعد ما يتم معاينة الابليكيشن. أما بالنسبة للماجستير فأهم شرط هو المعدل إنه يكون 3 من 4. آيلتس يكون بمعدل 6.5، أو إذا درست سابقا بلغة إنجليزية يتم إحضار آيلتس بمعدل 6 فقط. أيضا نحتاج لاختبار GRE يكون معدل 150 على الأقل بالإضافة إلى الانترفيو. أما بالنسبة للدكتوراه فهو لابد يكون المعدل 3.25 في مرحلة الماجستير بالإضافة إلى شهادة لغة إنجليزية 6.5 في الآيلتس، أو إذا درس سابقا بالإنجليش فيتم توفير شهادة آيلتس بمعدل 6 فقط. هذه هي أهم الشروط المطلوبة في هذه المنحة. لكن صدقوني كل المنح في العالم التي تعتمد على نظام أمريكي أو الجامعات المرموقة دائما ما سوف تجدون لها متطلبات معينة وربما وثائق إضافية كما سمعتم الآن اختبار GRE. فلذلك إذا أنت مهتم بالحصول على جودة تعليم جيدة جدا وفرصة ممتازة للدراسة بأفضل الجامعات بالعالم، فبالنسبة لي هذه الوثائق لا تجعلها عائق أمام التقديم. أما الآن بالنسبة للمميزات، أول مميز يمكنني أن أذكره واللي صراحة يعني أذهلني جدا أن جامعة خليفة تعطي فرصة رائعة لطلاب البكالوريوس. طلاب البكالوريوس المقصود بها هي طلاب مرحلة الإجازة أو الليسانس، واللي هي أول مرحلة بعد ما تنهي مرحلة الثانوية العامة أو مرحلة البكالوريا. ما هي هذه الفرصة؟ أنه لديكم الحق في الحصول على التدريب لمدة 8 أسابيع بأحد أفضل الشركات داخل الإمارات أو باليابان، وهذا يكون من أجل دمج الطلاب لمرحلة البكالوريوس داخل المجال العملي والالتقاء بأفضل الأطر المهنية في المجال الذي اختاروا التقديم عليه أو دراسته. وهذه فعليا نادرا ما أجدها، فرصة تدريب لطلاب البكالوريوس وتكون إما داخل البلد أو خارج البلد. أما بالنسبة للدكتوراه فبعد انتهائك من مرحلة الدكتوراه يكون عندك فرصة كبيرة جدا في الحصول على عمل داخل الجامعة، وهذا أيضا لا نجد في عدد كبير جدا من المنح أو من الجامعات. أما بالنسبة للمميزات فلدينا مميزات خاصة بالبكالوريوس ومميزات خاصة بالماجستير ومميزات خاصة بالدكتوراه. بالنسبة للبكالوريوس فعندكم الدراسة بالمجان زائد مصاريف الكتب. وأيضا هناك نوع آخر من المنح، في منحة تابعة لمنحة جامعة خليفة وفي
وفي منحة أخرى تبع لمنظمة خارجية والتي لها شراكة مع جامعة خليفة وتعطي مساعدات مالية للطلاب الذين يتم قبولهم. هذه المنحة سوف نتعرف عليها عندما نتطرق لطريقة التقديم، لأنه لها شروط معينة للتسجيل، ولكن في كل الأحوال التسجيل غير مفتوح الآن. يجب حتى تسجل في هذه المنحة تكون أوريدي حصلت على قبول مبدئي من جامعة خليفة، تمام. لكن في كل الأحوال بالنسبة لي كطالب بكالوريوس الآن عندك الحق في التقديم على منحة خليفة، جامعة خليفة، وعلى المنحة الثانية التي لها شراكة مع جامعة خليفة والتي تعطيك مميزات أخرى إضافية. أما الآن بالنسبة للماجستير والدكتوراه، الماجستير عندهم مميزات رائعة جدا، من بينها الدراسة بالمجان، مصاريف الكتب، تذاكر الطيران، السكن، التأمين الطبي، ورسوم الفيزا أيضا. أما بالنسبة للدكتوراه فهنا نتحدث عن مميزات خيالية جدا، فيها أولا الدراسة بالمجان وراتب شهري يقدر ب20,000 درهم إماراتي، إلى راتب إضافي يحصل عليه الطالب، ولكن تم ذكر أنه هذا على حسب يعني منحة أو كيف سوف يتم توزيع المنحة، لكن هذا الراتب احتمالية الحصول عليه واحتمالية عدم الحصول عليه الراتب الثاني، وهو أيضا بمقدار 20,000 درهم إماراتي، تمام. يعني كأنك تحصل على راتبين، بالإضافة إلى التأمين الطبي وإلى تذاكر الطيران وإلى الدراسة بالمجان، وأكيد حضور مؤتمرات والعمل مع الجامعة بعد التخرج. وحضور مؤتمرات أيضا من بين أفضل الأشياء اللي يمكن أن يستفيد منها طالب دكتوراه، لأنه هذه المنحة أو الجامعة سوف تفتح لك الآفاق من أجل الالتقاء بأشخاص في نفس المجال. بالنسبة لجامعة خليفة لا تعطي هذا النوع من المنح فقط، بل هي تعطي فرص كثيرة للطلاب من مختلف أنحاء العالم، ولأن التنافس شديد على هذه الجامعة وعلى هذه المنح فهي أيضا تعطي منح جزئية، وهذه المنح الجزئية قد تصل إما لتخفيض في الرسوم الدراسية، أو أنه مثال لمرحلة الدكتوراه عندك كل المميزات، لكن بالنسبة للراتب يكون أقل نوعا ما، يكون 10,000 فقط. بالنسبة للماجستير يكون في تخفيض في الرسوم الدراسية ل50%. فبالتالي هناك عدد كبير جدا من المنح الدراسية، سواء منها جزئية أو منها كلية، لكن في نهاية المطاف فهي تغطي تكاليف عديدة جدا بما فيها تذاكر الطيران والسكن وغير ذلك. للإشارة فقط أن تذاكر الطيران ليست لمرحلة البكالوريوس. أما بالنسبة للتخصصات، فبالنسبة للبكالوريوس لدينا ما يعادل 13 تخصص، أغلبها في تخصصات لها علاقة بالهندسة والتكنولوجيا. أما بالنسبة للماجستير فلدينا 20 تخصص، وهي التي تظهر لكم هنا أيضا. وأما عن الدكتوراه فلدينا أبحاث في مجالات مختلفة من بينها الهندسة والفلسفة أيضا، وعندما نقول الهندسة فنحن نقصد بها كل فروع الهندسة. هذه أهم المعلومات عن منحة جامعة خليفة. إذا مهتم بالتقديم على هذه الجامعة فيمكنك التواصل معنا من اليوم من أجل أن نقوم بعملية تقديم لك من الألف إلى الياء، من بينها توفير خطاب النية وملء الابليكيشن ومساعدتك في اختيار التخصص وما إلى ذلك. أيضا بالنسبة لآخر موعد للتقديم فهو 30 أبريل 2024 من أجل الدراسة بإذن الله في سبتمبر 2024. أيضا لا تنسوا أن المسابقة لا زالت مستمرة، تخفيضات ل50% على التقديم للمنح الدراسية والحصول على خطاب نية بالمجان أو سيرة ذاتية بالمجان أو خطاب توصية بالمجان. سوف أترك لكم تفاصيل المسابقة في صندوق الوصف، شاركوا معنا في أقرب وقت ممكن لأنه آخر موعد للمسابقة هذا الأسبوع. أتمنى. والآن مع طريقة التقديم، لكن بداية دعونا نتعرف على الموقع بشكل أكبر. هذا هو الموقع الرسمي لجامعة خليفة بدولة الإمارات. سوف تجدون كل المعلومات التي تطرقت لها في الفيديو، لكن باختصار أهم صفحة واللي يجب فعليا أنه يتم الانتباه لها والاطلاع عليها بشكل كامل هي صفحة الأسئلة والأجوبة، وهي هذه الصفحة. سوف تجدون عليها كل الأسئلة حول المنح وحول شهادة اللغة وحول التخصصات. حتى بالنسبة للتخصصات فهي أولا قبل التخصصات هنا موجود المعلومة اللي ذكرت لكم أنه هناك فرص للحصول على تدريب بالنسبة للبكالوريوس ما يعادل 8 أسابيع كتدريب، سواء ناشونال أو انترناشونال، هو دوليا داخل الإمارات أو حتى دوليا. أما بالنسبة للتخصصات فهنا سوف تجدون لائحة تخصصات، تمام. هو أكيد ظهرت لكم الصورة وأنا أشرح في الفيديو، ولكن في نفس الوقت ربما تريدوا الاطلاع عليها مرة أخرى فيمكنكم الدخول من هنا، تمام. أيضا بالنسبة للماجستير وبالنسبة أيضا هذه التخصصات الخاصة بالماجستير وهذه التخصصات الخاصة بالدكتوراه، فأي سؤال فقط اضغط على السؤال وسوف يظهر لك الجواب، تمام. طيب الصفحة الثانية هي من أجل التقديم. طيب نذهب إلى Apply Now
أو عفوا نذهب إلى admission في البداية. لدينا undergraduate admission و postgraduate admission. اوكي طيب نعود للصفحة لأني ضغطت على admission، المفروض نضغط على الاختيارات الموجودة هنا. طيب لدينا undergraduate ولدينا postgraduate ولدينا scholarships. طيب بالنسبة للscholarships من هنا فيها undergraduate وفيها postgraduate. طيب undergraduate معناه هو البكالوريوس اللي هو مرحلة الإجازة أو الليسانس. طيب عندما أقرأ undergraduate لا تذهب لهذه، اذهب للخانة الثانية الخاصة بالنسبة للطلبة الدوليين international students. أول ما تضغط عليها سوف يظهر لك التفاصيل scholarships for international students، وهنا مكتوب أنه للتقديم، فلا يتم تقديم أي application منفصل أو وثائق إضافية، لا هو نفس الابليكيشن الخاص بالجامعة. طيب تضغط هنا سوف يظهر لك المنح المتاحة للبكالوريوس في النوع الأول، النوع الثاني والنوع الثالث. نفس الشيء نعود للصفحة، وفي أيضا عفوا المنحة الخارجية اللي أيضا شرحتها لكم قبل قليل، اللي هي ADNOC أو ADNOC Scholarship. فيها أيضا المميزات، ما هي الأشياء التي يبحثون عنها هي في هذه المجالات تحديدا. وأيضا بالنسبة للمتطلبات 85% على الأقل، ويكون عندك الوثائق التالية الأساسية، وأنه الابليكيشن سوف يفتح يوم ما بين 1 إلى 31 مارس. فما بين 1 إلى 31 مارس ولا بد أنك تفتح هذا الموقع من أجل أن تقدم على هذه المنحة أدنوك إذا تتوفر فيك الشروط التالية، واللي هي يكون عندك 85% في كل مادة في كل من الرياضيات والعلوم، ويكون يعني في التوتال 85%. على العموم هنا في تفاصيل أكيد نحن لن نتطرق إليه لأنه غرض الفيديو هو المنح المقدمة من طرف جامعة خليفة. هذه جامعة خارجية يمكنكم أيضا التقديم عليها إذا توفر فيكم الشروط. طيب نعود الآن للصفحة السابقة من أجل نلقي نظرة على المنح الخاصة بالبوست جرادويت سكولارشيبس، واللي هي الخاصة بكل من الماجستير والدكتوراه. لدينا أكيد international students اللي هي هذا الجدول، هذه الصورة عفوا، الصورة الثانية خاصة بطلاب دولة الإمارات. طيب لدينا بالنسبة للماسترز نقرأ أيضا بالنسبة لتفاصيل المنحة الأولى والثانية، المنحة أو الثالثة والنوع الرابع من المنح. لدينا أيضا بالنسبة للبي اتش دي فيها أنواع كثيرة. المنحة الأولى هي فول يعني اللي هي فولي فاندد فعليا، فيها كل التكاليف اللي من بينها 20,000 درهم إماراتي. لدينا الثانية ولدينا الثالثة، النوع الثالث والنوع الرابع. وأيضا عندنا without work commitment، إذا أنت لا تريد الالتزام بالعمل معهم يعني، فهنا أيضا في أنواع أخرى من المنح. ففي النهاية هناك منح كثيرة جدا. أنت كطالب بكالوريوس ماجستير دكتوراه عندك منح كثيرة جدا بجامعة خليفة. طيب بدون ما نطول كثيرا يعني في هذه الشروحات، سوف ننتقل مباشرة لصفحة التقديم، وهي صفحة بسيطة جدا لعملية التقديم. سوف نحاول نركز على الأساسيات. طيب بالنسبة للبكالوريوس اللي هو مرحلة الإجازة أو الثانوي الليسانس، فسوف يفتح لها يوم الاثنين يعني 8 يناير. لم يفتح التقديم بالنسبة للبكالوريوس، لكن الآن مفتوح التقديم للماجستير. الديدلاين نفس الشيء 30 أبريل. أوكي، بما أن البوست جرادويت هو اللي مفتوح للتقديم حاليا، فسوف نتطرق للتقديم على البوست جرادويت. بما أنك أول مرة تستخدم هذا الموقع تضغط على create an account. أوكي، عندما تضغط create an account سوف تقوم بوضع إيميل الخاص بك، ويكون إيميل صحيح، الاسم الأول والاسم الأخير وتاريخ الميلاد. تضع هنا الشهر، اليوم، السنة. بعد ذلك سوف يصلك مثل رقم أو كود على الإيميل عندك، وسوف تقوم بإدخال هذا الكود ومع تاريخ الميلاد. وبعد ذلك يمكنك إنشاء كلمة سر أو باسورد، ويليها يمكنك الدخول على الابليكيشن. أنا أوريدي قمت بهذه الخطوات، فسوف أدخل اللوجين مباشرة. طيب أول ما تدخل على الابليكيشن سوف يظهر لك start new application، وسوف المفروض يظهر لك هنا هو application خاص بخريف 2024. أنا لأني أوريدي اخترت هذا الابليكيشن، فبالتالي يظهر لي هنا أنه لا يوجد هناك أي application، لأنه في الأصل المفروض هذا الابليكيشن هو اللي يظهر لك. أوكي، فأنا سوف أضغط عليه من أجل أني أدخل. هو يظهر لكم هنا أني بدأت يوم 26 اللي هو أساسا اليوم أو الأمس يعني. بعد ذلك نضغط Open Application.
يمكنكم بدء عملية التقديم وأنكم توقفوا وتقدموا في اليوم الموالي، يعني يمكن فقط الضغط على السيف وتعود للأبليكيشن في أي وقت. هنا في معلومات أنصحكم أكيد بالاطلاع عليها، 14 معلومة خاصة بهذه الجامعة من حيث آخر موعد للتقديم ومن حيث معلومات عن السكن وإلى آخره. طيب نضغط على Continue. الموقع صراحة بسيط جدا جدا جدا. في أولا introduction اللي فيها أسئلة عن كيف سمعت عن هذه المنحة، هل حصلت على قبول من طرف جامعة خليفة، هل درست في جامعة خليفة من قبل، هل أنت من الستاف الخاص بجامعة خليفة. يعني معلومات عادية جدا والتي أكيد تختلف إجابتها من طالب لآخر، لكن أنا متأكدة أنه كلكم لم يحصل على تجربة أو دراسة في جامعة خليفة من قبل. وبالنسبة لكيف سمعت بحمد بن خليفة، عفوا جامعة خليفة، تكتب سوشيال ميديا، وربما إذا تعرفت عليها عن طريق قناتنا باليوتيوب تضغط على يوتيوب. تمام. أيضا بالنسبة للخانة الأخرى لدينا personal information اللي هي معلومات شخصية. بالنسبة للمعلومات الشخصية عادية جدا، كالاسم، رقم جواز السفر، مكان إصدار جواز السفر، تاريخ إصدار جواز السفر وتاريخ انتهاء جواز السفر، وهل عندك أي حالة يعني أو ظروف صحية معينة تريد الإشارة إليها. إذا يس فيطلب منك توضيح ذلك، إذا نو لن يطلب منك توضيح أي شيء. بعد ذلك عندنا contact information اللي هي معلومات خاصة بالتواصل، واللي هي عن الإيميل الخاص بك ورقم الهاتف الأول ورقم الهاتف الثاني ورقم الهاتف الثالث إذا أكيد موجود، مع ذكر الكود الدولة. تمام. بعد ذلك لدينا البروجرام سيلكشن. كما ذكرت هو الابليكيشن فعليا بسيط جدا جدا، يعني غير معقد نهائيا. أنا كنت اخترت أني أريد تقديم على ماجستير، واخترت أني سوف أقدم على كيمستري. هذه فقط اختيارات عشوائية. هنا تكتب الستيتمنت اوف بيربس. ستيتمنت اوف بيربس هو خطاب النية، وأكيد خطاب النية في أشياء يجب أننا نشير لها ونتحدث عنها بالتحديد، وسوف أريكم. هي تقريبا كانت في خانة خطوات تقديم بالنسبة للماجستير. أوكي، سوف نعود للصفحة الرئيسية. أيضا أريكم الخطوات إذا كنت تريد الوصول إلى ذلك. لدينا Post Graduate Admission بما أننا نقدم الآن للماجستير. أوكي، لدينا How to apply, Review the admission requirements، ولدينا Statement of Purpose Guidelines. هذا Statement of Purpose لازم يكون فيه الإجابة على هذه التفاصيل. أوكي، Introduction about yourself, the reasons for applying، لماذا تريد تقديم على هذا التخصص. يعني تجاوب على هذه الأسئلة في Statement of Purpose المطلوب منك هنا. أوكي، ويكون ما بين 500 ل 1000 كلمة. واضح؟ ولا بد نعير اعتبار لهذه المعلومات الموجودة هنا. أوكي، نعود الآن للأبليكيشن. المود اوف ستادي فول تايم، انتر ذا ريسيرش اريا، ما هو مجال البحث، ريسيرش مثلا ستيتمنت اوبشن، هل عندك مثلا موضوع أو مشروع تخرج تريد إنجازه، وتكتب هنا إذا عندك مثلا PDF فتضغط فايل أبلود وتقوم بإرفاق الملف، أو أنك تقوم بكتابة ذلك هنا. أوكي، هذا بالنسبة للبحث الذي تريد إنجازه لمرحلة الماجستير. وإذا عندك أي منشورات سابقة تقوم بوضعها. تمام. بالنسبة لليونيفرسيتي انفورميشن اللي هو خلفيتك الأكاديمية السابقة، مثلا اسم الجامعة التي درست فيها اللي هو add new، وسوف تجد اسم الجامعة اللي درست فيها. اليونيفرسيتي كود، سوف أكيد عندما تضغط على اسم الجامعة يظهر لك الكود. البلد تقوم بتغيير البلد من هنا. المدينة الريجن اللي هي المنطقة. level of study هل كان undergraduate اللي هو بكالوريوس. degree name مثلا bachelor's في أي مجال. متى انخرطت في هذا المجال الدرجة اللي هي date of joining مثلا كانت في 2019. والتاريخ التخرج اللي هو ربما كان 2021 مثلا. الجريد تايب اللي هو مثلا الافريج كان يعني الدرجة اللي حصلت عليها هل هي عبارة عن GPA ولا سكور ولا كلاسيفيكيشن. عندما نقول كلاسيفيكيشن مثل أنه ممتاز متوسط وهكذا. أوكي، طيب بعد ما تقوم بملء هذه المعلومات تضغط سيف. أنا سوف أضغط على كانسل وننتقل الآن للتست سكورز اللي هو النتائج الخاصة بالاختبارات. هل عندك GRE؟ yes. booked؟ no. فأنت إذا ليس معك GRE حاليا وحجزت للاختبار اكتب أنه تم
الحجز، يعني booked معناها تم حجز الاختبار، وهنا مكتوب لك انه لازم توفير الاختبار بحد اقصى يوم 15 ماي 2024. يعني ممكن تقوم بسبميت الابليكيشن حتى اذا ليس معك GRE حاليا، و يعني ما يكونش حجز بعد 30 أبريل. يعني ممكن تكون حجزت الامتحان مثلا يوم 15 أبريل، لكن 15 ماي بحد أقصى تكون وضعت النتيجة. اوكي، مثلا اذا وضعنا نو يظهر لك انه نفس الشيء ولا بد انك تحجز. اما بالنسبه للايلتس او لشهاده اللغه الانجليزيه، فاذا وضعنا بوكت نفس الشيء سوف يظهر لك انه ممكن التقديم، ولكن ليس اكثر من 15 ماي. هنا يقصدون 30 ابريل ليس ماي. اذا عندك يس تقوم بوضعه ليكون مثلا ايلتس اكاديميك، هنا يظهر لك التفاصيل كلها. اوكي، الورك اكسبيرينس الخلفيه العمليه، add work experience، هل أنت حاليا تعمل أم لا؟ نعم أو لا، وبعد ذلك تقوم بوضع الخلفية العملية. scholarship وهي الجزئية المهمة جدا، ما هي المنحة التي تريد التقديم عليها؟ يظهر لك منحة جامعة خليفة، أو لا external sponsorship، أو لا self funded. احنا أكيد منحة خليفة، ونضغط على هذا النوع من المنحة. طب مثلا لو ضغطنا على external سوف يظهر لك من اسم الشخص الذي سوف يمول لك الدراسة، لكن إذا ضغطنا على منحة خليفة سوف يظهر لك هذا الاختيار، تضغط عليه وبعد ذلك تضغط على continue. لدينا الهاوسين requirements، هل مثلا شروط السكن، أو أنت تريد الحصول على سكن أم لا؟ نعم نريد الحصول على سكن. reference details اللي هو خطابات التوصية الأونلاين، كما شرحت لكم محتاجين 2 خطابات توصية تكون أونلاين، يعني الدكتور الذي سوف يتوصل بها ولا بد يقوم بالإجابة على خطابات التوصية، تمام، تكون على الإيميل. هنا البريفكس لدينا الدكتور ولا مستر ولا السيدة ولا الآنسة، الاسم الأول الأخير، الأورجانيزيشن المنظمة، بوزيشن تايتل يعني مهنته، لها رقم الهاتف الإيميل، وهل أنت تريد إذا كنت تريد مثلا إرسال له أي رسالة، هنا personal message to the recommender، مثلا أريد منك الإجابة على هذا خطاب التوصية في أسرع وقت أو أيا كان. أوكي، وتقوم بإرفاق شخصين. في النهاية لدينا signature اللي هي الإمضاء، فيها اسمك بالكامل، بعد ذلك confirmation وريفيو، ويكون عندنا إرفاق الوثائق في النهاية. أنا لأنه عندي الابليكيشن غير مكتمل فلهذا لا يظهر لي إرفاق باقي الوثائق. بعد ذلك تقوم بالضغط على سبميت. هذا كل شيء. إذا مهتم بالتقديم بالأخص بالنسبة لخطاب النية، بالنسبة لتوفير الوثائق الأساسية أو مساعدتك في أي شيء، لا تتردد في التواصل معنا، وسنكون سعداء جدا جدا بالعمل على الابليكيشن الخاص بك. أتمنى لك التوفيق ولكم جميعا، أراكم في الفيديو القادم إن شاء الله. كانت هذه طريقة التقديم من الألف إلى الياء على جامعة خليفة. أتمنى لكم التوفيق. لا تنسوا إذا مهتمون بالتقديم على هذه المنحة من خلالنا أن تملأوا الفورم الموجود في صندوق الوصف، وسوف نتواصل معكم. وأيضا لا تنسوا أن المسابقة لا زالت مستمرة.